عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده إن شاء الله هنبدأ الفيديو السادس من الكورس OTC، وهنتكلم عن الكحة عند البالغين، وده رد فعل طبيعي من الجهاز المناعي بسبب دخول ميكروب في جهاز التنفس، فالجسم بيحاول يدافع عن نفسه وبيسبب الكحة علشان يطلع الميكروب من جهاز التنفس. أنواع الكحة ممكن تكون كحة ناشفة وممكن بلغم. أي حد بيشتكي من كحة ناشفة لازم الأول أنسأله عن أعراض تانية للبرد والإنفلونزا زي الصداع وألم العضلات والجسم واحتقان الزور، لأن دور البرد مصحوب بكحة ناشفة، وممكن الكحة تطول فيما يسمى ببوست فيرال كف. لو الكحة كانت شديدة أو طولت عن أسبوعين غالبا دخل في أكيوت برونكايتس اللي هي التهابات في الشعاب الهوائية. لازم أسأله عن الضغط لو عنده، إيه العلاج اللي بياخده، لأنه ممكن يكون من نوع الإيس انهبيتور زي الكابوتين أو الكابتوبريل، ودول من آثارهم الجانبية أو السايد إفكت ليهم اللي هي الكف. لازم أسأله عن وجود حرجان أو حموضة في فم المعدة أو على صدره وبتزيد بالنوم أو بالليل، علشان استبعد الجرد اللي هي جاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديزيز لأنها بتسبب كحة ناشفة. علاج الكحة لازم الأول نسأل هل الكحة دي ببلغم ولا ناشفة، لأن لو في بلغم واديته دواء مهدئ للسعال هنزود البلغم وهيتراكم وهيسبب مشاكل. أدوية الكحة الجافة أو الكحة الناشفة ممكن نكتب مواد طبيعية أو مواد مهدئة للسعال. مواد طبيعية زي البلسم أو البونشكم، معلقة كل 8 ساعات أو معلقة 3 مرات في اليوم. ممكن نكتب مواد مهدئة للسعال زي السينا دراي سيرب. ممكن نكتب برشام زي السيلجون تاب، قرص كل 8 ساعات أو قرص 3 مرات في اليوم. دي أدوية للكحة الناشفة. أما أدوية الكحة اللي هي البلغم فبنكتب مذيب للبلغم زي البايسولفين سيرب، ميوكوسول سيرب، برونكو برو سيرب، معلقة كل 8 ساعات أو معلقة 3 مرات في اليوم. أو مذيب للبلغم وموسع للشعب الهوائية زي الميوكوفيلين سيرب، أو طارد البلغم ومذيب وموسع للشعب الهوائية زي الأولفنت سيرب. كل أدوية الكحة معلقة كل 8 ساعات أو معلقة 3 مرات في اليوم.